من بعد ما قرقات ليا نتوه ديال ال bébé، بقيت كنراقبها مده حتى خرجوا الفلالس. درت ليها 10 ديال الفلالس ديال الدجاج و10 ديال bébé. هنايا اليوم خرجوا، اليوم تاني عيد تفقس البيض. هنا درت لهم الماء والسكر، الماء دافي والسكر، ولكن اللي لاحظت هو انها ما بغاتش تخرج ليا من البلاصة اللي كانت قرقه فيها. يقدر حيتاش البيض بقى ليها مازال ما خرجش وبقات كتسنى، رغم انني هزيت داك البيض فات المدة ديالو، لقيت الفلوس فيها ولكن ما بقاش حي، ماتوا. هادو ديال الفيومي خرجوا كاملين سالمين ما شاء الله عليهم، ولكن اللي لقيت معاه مشكل هو امهم ما بغاتش تنوض ليا من بلاصتها. بقيت معاها شحال كنخليها، وهنايا بقات كتعيط على الفلال الصغيورين باش يمشيو لداخل تحتها. هنايا عرفتي راه هادشي زويونين بزاف وصغيورين بزاف، ولكن ما شاء الله عليهم.